قالوا لي اجت موديلات كلش حلوة رجاليه، فاني قلت خلي انزل وراوي لكم اياها حتى تشوفون البضاعة الحلوة اللي موجودة عندنا بالطابق الرجالي. شوفوا الجمال هذا اليلي ايش قد حلو لطيف. توفر بعده الوان، توفر بهذا اللون الجوزي الطوخ، وتوفر هم باللون الاسود. واللي يحبون هيج اشياءات بسعر 14 وربع فقط، توفرت بالقياسات اللي انتم تريدوها وبالوان كلش حلوة. توفر هم بهذا اللون الابيض sorry واللون الرصاصي، هم زين مو بعد على اخر لحظة، خلينا نخليها هنا. يلا تعالوا بعد اللي يحبون هالشكل يكون مسبعه مثل ما لاحظتوا، هاي مدورة هاي مسبعه، توفر باللون النيلي واللون الابيض وبنفس السعر. وشوفوا لي جمال هاي التنسيقه اللي تكون بهالشكل، شلون تنسيقه حلوة حتى ما تتعبكم تختارون شو تلبسون. توفر هذا القميص بهذا اللون الثاني كلش حلو، خامته حلوة. اما قماصه الجديد اللي انتم دائما تحبوها وتسالون عنها، فرجعنا وفرنا لكم اياها بعده الوان وبنقشات كلش حلوة ومختلفة. هذا الموديل يكون سعره 20,000 فقط، سعرها جدا مناسب شباب، لحقوا عليها قبل ما تخلص. تباع عليها الفروه والاشياءات والحركات الحلوة مع الاناقة مالتها كلش كلش حلوة شباب، وتوفرت بس باللون الاسود. ووايد موديلات ثانية حلوة ولطيفة. خل اوريكم هاي البلوزات تكون بهالشكل وعبيها هاي النقشه بسعر 16 وربع فقط، وفرت بعدة الوان بنقشات مختلفة وحلوه. اكيد ما راح اقدر كلها اراويكم اياها من خلال هذا الفيديو، لازم تجون تزورونا. عنواننا صاير شارع فلسطين، قريبين على مرتبات ناديه.